5 ورا 5 بعدها بتجمع. أكيد بتجمع. 5 ورا 5 بتجمع. 5 ورا 5 بتجمع. بتجمع بتجمع بتجمع. 5 ورا 5 بتجمع. 5 ورا 5 بتجمع. خلينا كلنا نتبرع لمركز سرطان الأطفال في لبنان. لمركز سرطان الأطفال بلبنان. تبرعوا لمركز سرطان الأطفال بكل فروع سبينس. لمركز سرطان أطفال بلبنان بجميع فروع سبينس. سندل cancer سندل. Thank you.